عارف راسي غبرت، ولكن عندي ما ندير. ملي رجعت هذا هو الرباح. هاد ال vlog يكون شي حاجة ناضيه. علاش؟ حيت الجو العزيز عليا هو علاش الوقت باقا ليا نص ساعه، نص ساعة قد قد، نص ساعه، نص ساعة قد قد. كاين البوس. صراحة قلبت ما لقيتش شي بارد نيت. دابا حاليا كاين -1، -1، وغتبقى طالعه طالعه 3. البلاصة اللي غنمشي ليها حتى هي ما غتكونش بزاف حتى قريبه، حتى هي -1، -1. يعني الا لبست بزاف غنصيد، والثلج غيطيح مع 7. ما نلبسش بزاف، نلبس شوية. تلبس بزاف يجيك الصهد. تقيشرات خليهم هما الاخرين. شنو تاني؟ طق الرق طق طق. نلبسو هادي قبية ديال السروال. السروال تا هو اللي لابس ولا نخليه، حيت لبست جين. الجين حرام، انت كتقول لي فيه البرد وهو كيزيد يكلاصي فيك. صافي حطوه معاه. صافي نضرب الجاكيطه من الفوق. هادشي اللي كاين. نسيت ما نشربش التويشيات ديالي. عندي هنايا اوميغا دراي، اوميغا 3 بالعربية احسن، اوميغا 3. عندي multivitamine. خوت واخا ما كترينيش، واخا دابا شحال 4 شهور انا قاطع راسي ما كنترينيش، راه خاصك تشرب هادشي. vitamine C normalement كنشربو تا كنكون نتريني ولا شي حاجة مور la salle ولا شي حاجة، كيحيد les courbatures ولا التخربيق. ولكن نشربو B12، B12 تيربو. B12 ضربو على الصباح، تمشي للخدمة تقلب اليوم تريب اليوم الشركة كاملة وصافي. وعندي D3 مع MK7، MK7، D3 MK7، D3 ديال الشمس. هذا ضروري خاصك تضربو، هذا مكانش مكاين والو. كنجمع كلشي وكنلوحو من جملة، نريحو ونشربو هادشي. فين خلينا؟ غنبقى نفلوغ ليكم دابا تا غيمشي عليا ال train، عارف راسي. ملي كنبغي نخرج ديما ماكلتشي ديما في الشكار، ديما هادي عمرك تنساها، هادي عمرك تنساها، ديما ماكلتك في الشكار. الا كنتي مسافر شي بلاصة بعيدة راه حاجة باينة ما يمكنش لك. فورشيطه شي نسيتي الفورشيطه واش وليت تلقم بيدك. الشكاكيره مال السطاح ديال اللي كتسخن الماء. نصاوب ليه واحد القهيوه خفيفة نشربوها. نسيت انا كنبقى داوي حتى كنسى الوقت، بقى ليا 15 دقيقة. دغيا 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 غنصاوب قهيوه، قهيوه بالبرك. نوريكم كيفاش كنطلع القهوة. نكبو شوية الماء، غير شوية، كنحيدو المعلقة، كنجبدو واحد الآلة، ها هي هاد الآلة كنديرو لها الطق. لا لا نديشارجي، لا هاد السيمانة لا والله تنديشارجي السيمانة ما خدمتش بها. ديشارجي على الزهر كي داير، كنا نخدمها بال niveau 1 normalement كنبقى نخلط بها بحال هكا حتى كطلع. شوف طلعات، طلعت غير شوية حيت ال niveau 3 مديشارجي. صافي كنزيد عليها الماء. كتزيد طلع، صافي كتولي قهوة امريكانو، صافي وكن نستمتعوا بها. خليوها تبرد واحد شويه، خليوها تبرد، نخرجوا للبالكون نشربوها. فسر الله تفسر كيفاش مع الطول. هانتوما راه الجو ناضي الخوت، تا والله تفسر. ما صوتش لكم لا قهوة لا والو، انت خارج معطل. تخيلوا معايا شي باش زوينة تسكن حدا البانوف، هادشي باش زوينة. شحال دابا؟ 55، 55. عندي تسوق مع 3 دقائق. راه هو كيبان لكم من هنايا، شوف راهي الدار، يلاه نزلت من هنايا. هاديك احسن حاجة خوت، دخل معايا البرد والله. هذاك الشيء اللي لبست كامل حيدته باش تعرفوا كورونا، حيدته لبست واحد رقيق. داك ال débardeur البيض حيدته حتى جاني الصاد، خرج دابا ما نحس بالبرد. لبست هاد السروال كحل، علاش؟ هذا imperméable. حيت داك النهار ملي مشيت بقيت كنحنقز، كنترولى في الثلج وننسرد وننفزك، وملي تميت راجع في البوس دخل معايا داك البرد، صافي لغبت ليه وانا مرض. اللهم نلبس هذا. عندي شال الفوق ديالو، ولكن ما كاينش لاش. عندي دابا هاد الجاكيط هي imperméable، اللهم بارك، لبسه imperméable حبيبي. المهم التسوق راه هو، نمشيو دابا. لا بالله شفنا اللي كاتب بعدا، اللهم بارك. خوت راه ساكن في مدينة زوينة، انا ما تحقرونيش تقولي ساكن شي مدينة، ان شاء الله غنبقى فيها ديما هنا. الا تحولت من هاد المدينة عرفوني بدلت الخدمة ولا شي حاجة ولا شي تخربيق طرات بحال هكا. احسن مدينة اوفنبورغ، سالينا بدون نقاش. حدايا فرنسا، حدايا سويسرا، مدينة صغيرة محكومة، كلشي حداك، كلشي فيها زوين. ال train جيت معاه قد قد دقيقة وغيزيد. ها هو كرر، ما عنديش بزاف، عندي شي 10 دقائق وغنزل وغنعاود نشد واحد الطوبيس. Ihre nächsten Anschlüsse RS 4 nach Kehl über Appenweier, Abfahrt 11:05 von Gleis 4. RB 26 nach Freiburg Hauptbahnhof über Lahr, Abfahrt 11:06 von Gleis 1. نريح غير هنايا نكالميا. هادي شنو الزربة؟ ما بلانش الله، ما بلانش سي طاقية ودني دابا كنحس بيهم كيحمار. خوتي يلاه وصلت، ترى البرد غادي وكيتزاد دابا، وال train خليته اللور، نمشيو نشدو دابا 400. عندي 3 دقائق، 3 دقائق ديال الوقت، خاصني نطير، خاصني نطير. نشدو نشدو ان شاء الله نشدو. ها هو 400 كيتسنى فيا، ها هو كلشي حمر. اخرن سميه كي دايرة، اخرن اخرن مدينة على وجدوا ال Fahrkarte. الو. Okay. Geht? Ja, okay. Ja, danke schön. سكاني ما سكاني. شدو بلاصة بلاصة. دابا ما خصنيش نتصيد، سوا نريح في اليسار شو اليمين، حيت المنظر ما عقلتش واش كاين في اليسار ولا اليمين. دابا قربنا نوصلو، ها انتم الثلج راه بدا كيبان، ها انتم راه هو الثلج ليها بان لكم الطوبيس راه هادشي. دابا غنطلعو نزيدو نطلعو الفوق، غيزيد يكثر الثلج. قد ما طلعنا بزاف قد ما الثلج كيتزاد. اخيرا وصلنا، راه هو البوز فين بقى اللور. شو الدنيا كي دايرة، شو. هاد الشيء راه ما طيحش الثلج بزاف. شوف هذيك البلاصة عندي معاه واحد l'histoire خايبة. هادي كنا جينا لها واحد النهار بغينا نتزلقو وراه متنا، ماشي تزلقنا، ترى هابطة بزاف، ترى عشنا الرعب. خوت راه هو ال coin ديالي هنا، ال coin ديالي الفوق راه هو لهيه الفوق، نمشيو نضربو الفوق ان شاء الله. كاين واحد ال coin تما غنريح، بغات ت concentre عليا مع الثلج، وهاد الشيء راه ما طيحش الثلج بزاف، راه شوية، راه باقي ما طيحش بزاف، راه يلاه شي ناقص maximum باللي كتوصل -5. باقي ملي كطيح الثلج بزاف الشجر كيولي كامل بيض، كيبقى يبان والو. المهم الفوق غنطلعو الفوق غنخلقوها حتى العشية ولا حتى من العشية شوية انا غنرجع، حيت 4 كيطيح الظلام. نجيبو شي دوره هنايا، نشوفو الدعوة كي دايرة، ندوركم هنا مزيان، ولكن l'essentiel عندي هو الفوق، غنطلعو الفوق وغنخلقوها. هذه هي المانيا، المانيا في فصل الشتاء كلشي زين. هنا كيجيو الناس كيتزلقوا بالسكيطات ديالهم، ها انتم شوفوا يديروا السكيطات ديالهم كيجيو من الفوق كيتزلقوا. خاصني ندبر في شي وحده انا الصراحة نجي نتزلق بها. او الدري هابط. جو اللهم بارك. كيف قلت لكم راه ما كاينش البرد، راه واخا تبان لك ثلج وناقص وكذا، راه ملي كتجي راه ما كاينش البرد، راه كتلقى الجو عادي واخا الثلج. الثلج راه كاين ولكن راه ما كاينش البرد. دابا راه كنفكر نحيد الجاكيت، راهي الشميشه كاينه والثلج كاين. منظر يا سلام. عرفتي داك اللون الابيض كي غنبقى نعبر عنك، ملي كتولي الدنيا بيضا كيولي الجو زوين. نطلع الفوق، انا ال coin ديالي الفوق كاين واحد ال coin واعر، عرفتي كتريح كيبان لك كلشي، تريح تما غنجبدو السوبيرا نقصيو، هذيك هي الحياة. ها هي الفوق، شو انا راه سخفت هنايا 4 شهور ما ترينيت، غير كنسخف. لا غنطلعو مع هادي غطلعنا الفوق. ها هي هادي. شي السباطر عندي ناضي، السروال imperméable اللهم بارك، فهمتي كلشي على القرص. شو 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 اي هي ما كاينش الثلج، رجلي غرقت قال لك ما كاينش الثلج. غنخلقوها اليوم، غنبلبلوها، غنضحكو داكشي ناضي، كلشي غيدوز زوين ان شاء الله. شو ال view كي داير ليه، غندبر في ديك اللعيبة راهي اللي عند الدراري الصغار كبيرة، وغنبدا نجي نتزلق بها كل week-end، نبقى نجي نتزلق ناضيه هاديك. كنقولوا لنا كيفاش كيقادوا داك الشيء ديال الزلايقه، كيفاش كيتقاد، شو كيفاش كيتقاد. دابا ها هي هاد ال machine هنايا كتجمع الثلج، كتجمع الثلج من هنا، داك الشيء اللي كيطيح كيتجمعو وكت inspirer وكتمشي كتعطيه لهادي. ها هي كتسمعوها هنايا، وهادي كتبقى ترش. انا غنقرب حداها وغتبان لكم، كتبقى ترش في الثلج باش داك الشيء يتدسس وبداو يلعبوا الثلج. هاد البلاصة راه كيديروا فيها، كيشاركوا فيها الناس اللي كيكونوا athlètes، شي لعيبة مشارك شي مسابقة pro ولا شي حاجة، وديال الناس عاديين. ها هي ديال الناس عاديين، هي هذيك الكبيرة هادي حتى شي واحد ما كيقرب لها. قضية غدا كتصابر الخوت صراحة، خربق الطريق علي نطلع، انا باغي خصني نطلع مالي. قضية غدا كتصعب، ريح حابسين الطريق. انا خربقت الطريق دابا، انا خاصني دابا ندوز مع هادي ونطلع من الفوق، وهادي ها هي مسدودة. يعني خاصني نرجع مع هادي ونطلع مع هاديك ونقز ولا ما عرفتش، حصلت انا هنا. هاد البلاصة راه كانت مطلوقه، يلاه سدوها. كيف كتشوفوا راه ولات هنا شي بحيرة وهبطات، شي تهرسات وطاح، ولات بحال الجليد. شو دغيا زربوا عليها ودوروا عليها هاد العودة، ديال العودة ما كانش. دابا غنطلع من هنا هاد الطلعة وغندور حتى الفوق. المهم عندي واحد نص ساعة ديال الطريق كاينه تما. هانتوما الثلج راه طالع، راه يعني المشي راه صعيبة، ولكن ملي غتطلع الفوق توصل الفوق تحل السوبيرق وتبدا تقصي، ديك هي الحياة. والله شهيت نريت. عرفتي دوك اللعيبات كنت لقيت وحده واحد النهار كلشي كنلقاها هنايا، ما عرفتش فين حطيتها، لقيتها في واحد البلاصة ما عرفتش فين درتها، واش نسيتها في شي بلاصة ما جاتش معايا خليتها كتعاون. واش دابا راه طالع بزاف، كون كنتي غتعاونك. كندور راسي بحال شي مسطي. عرفتو تعفط على هادي، هاي الثلج ملي كيجمد وكيبدا يذوب تعفط على هادشي. غنتصلي الظهر قبل ما يأذن. راه كتزلق، راه كتزلق، شو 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 راه كتزلق ديال بصح. دابا الطريق تسرحات، شو دابا انا درت الطريق الغلط، جيت من هنا وطلعت خربقتها. هي normalement الطريق راه هي هادي، هاي انا في المانيا كاع الطريق مقاده، اي طريق كيقادوها. باغي تطلع للجبل ديال فندغن، الطريق مقاده صافي، لبس صباط حوايج طلع في حالاتك. هذا راه ما خدامش ليا، هذا راه كومونديت واحد الصبيبيط ناضي غيوصلني السيمانة الجاية. ديك الساعة جلد ما كيدخل لا برد لا شتا لا والو. ديك الساعة اراك ليا شو دابا في البلاصة اللي قلت لكم قبيلة، شو هنا فين كنا جبنا شي 7000 طيحه، عمرني نبقى ندير ديك الزليقه سميتها ما عرفهاش كاع، شي فاغن عمرني نديرها كاع، خايبة. خصك تتعلم في شي بلاصة تكون صغيرة، شي منحدر يكون هابط ما يكونش طالع بزاف. عرفتي كنت ما هابط والموت الكحله ما كاينش frein ما كاينش frein، غتفران انت كتدخل في الشجرة ولا تدخل في شي واحد تقتلو. الطريق تسرحات دابا ولات مزيان. شو الناس اللي دزت عليهم قبيلة اللي خليتهم راه هما فاين كيلعبوا، واش كيبانوا لكم ولا لا؟ راه هما تحت كيلعبوا. شو الطريق اللي ضربت وباقي لي القدام، قربت ما بقى ليا والو. عرفتي المشكلة نحس بحال لا يخرج لي عسيله هنايا، عرفتي لا خرج لي عسيله. لا انا لا، شوف فين وصلت هنا فين كيتزلقوا. غنوريكم لكم مزيان البلاصة اللي قلت لكم كيديروا فيها les compétitions، صبروا معايا. شتي راه دايرين grillage، دايرين كلشي. شوفوا معايا، ها هو ال barrière، العلامة ديال الفندغن اللي بغا يدير الفندغن. هنا كتطلع من الفوق stage الوحش هذا ياك، هذا réseau ما ديالاش. هنا في كيسكن عسيله، وهذه هي الهبطه. ها انتم راه دايرين barrière. شو هنا كتهبط كتسمع ديك اللعبة ديال الهق بشق، باقي ما مقاداش. راه من بعد كتقاد كتدسس كتولي راه ناضيه، يلاه كيقادو فيها. راه واحد الكلارك ولا ما عرفتش سميتو. كملوا طريقنا. لا وقيله صافي، هذا هو الفوق، هذا هو الفوق الى عقلت، هذا هو الفوق اعلى قمة. كاينه واحد الدورة من لهيه، كاينه واحد الدورة في واحد الجلسة تما غنريحو ونقصيو. شوف هنا كاينه واحد الوسعه، كاينه واحد الوسعه. صافي كيريح بنادم. بياض الثلج، كلشي بيض. حتى الطوموبيله كاين هنا شي واحد مريح هنا، كيفاش وصل هنا الله اعلم. راه كيواصل كاين الطريق، كلشي موفرينو ليهم هنا كلشي. الطوموبيله كتدخل، راهي الطوموبيله الاخرى حتى هي كتدخل. انا طالع على رجلي. شوف هنا راه كاين الثلج بزاف. شوف هنا الفوق كاين البرد، زيد ركله لا عقلتو في واحد ال reel كنت لحت، دخلوا للانستغرام وشوفوا. كنت جيت هنايا وانا نحيد التريكون هنا وقع عريان، وانا نبدا نضرب في ال traction هنا. يلا جانا في هاد البلاصة. شو كيف قلت لكم، راهو داكشي بالضو احمر الضو خضر، راهو الضو احمر الضو خضر. une fois كطلع الضو خضر كيهول كيكسير عسيله. بان لك لا مان عسيله. المانيا مابقاش كطيح في الثلج كيف شحال هادي على ما قالوا لي. الثلج دابا حاليا كيطيح في الجبال، يعني الا كنتي ساكن حدا شي جبل بحال دابا انا ساكن حدا الجبل، يعني كنطلع نص ساعة كنوصل للجبل ولا ساعة، كتطلع كتلقى الثلج ديالو بصح. وسط المدن، وسط الحي كيطيح شوية كيذوب في البلاصة، كيطيح كيذوب ولا كيبقى واحد السويمينه كيحيدو، كي غير شوية ماشي بزاف. شحال هادي كان كيطيح بزاف، دابا حاليا مابقاش كيطيح. شوف انا فين وصلت، وعلى برد هنا ضارب كيدير. شوف بلاكه ديال l'autoroute، تسكي تما عندهم l'autoroute هنايا، ما عرفت علاش سادين هنا، حتى هي كيديروا فيها كيتزلجوا فيها، ولكن سادين. ما بغيتش ندخل من هنايا ونريح تما، كاين واحد ال vue زوين الصراحة هنا الفوق، ندير شرع يدي زعما ما عرفتش، كاينين كاميرات لا ما بلانش. شوف هنا كيدير بنادم ski، ولكن ما بقاش هادي وقيلا حيدوها. حتى داك العام اللي جيت لقيتهم محيدين اصلا، شي ما مدصه ما والو، يعني خاصهم يخدموا عليها. غنمشيو نرجعو ديك البلاصة اللي شفنا الاولى. اش بان لكم حياة؟ ها مازال تحت الثلج بزاف، تعمر الدنيا بزاف، تولي عامرة بالثلج. هقع تدزلق هنايا، مشيتي ما توقفتش حتى لتحت. ها هي ها هي ها هي ها هي. ضربوا الكاكي في الثلج. كاكي كاع ما كليتي بالقشور ديالو، ما درتي والو. سير لوح ولا لا قشر شي. عرفت شنو هو هادشي فيه؟ مسموم وقيلا. متعفن. غناكلو. غنمرض. غيديوني للسبيطار. كاكي زوين. باقا عندي بنانه وليمونه، باقا سوبر اخرى فيها les pâtes وال thon وداكشي ناضي. نشربك القهوه. كاكي وما يدير. الخوت راه ما عرفت شنو هادشي لقيتو فيه بحال الزغب شو ناكلو انا هادشي ما عرفتش شنو هو هادشي. كل ما يوجد في الطبيعة يجب ان تأكله، هذه مقولة قالها ايوب. ما عرفت شنو هو هاد الزغب ولكن راه كي شتو تعفنات مجهرية توجد في منطقة اريد البرودة باش كتدخل مع الثلج. الصباط خاصو يوصل بكري، راه يوصلني الاربع، يوصلني الاربع ثلاثة ولا الاربع. السبت غتلقاني عاوتاني هنايا. خوت ما عرفت شنو هو هادشي يعني. المشكل انا كنتشكى من هادشي شنو هو كناكل فيه، هذا هو المشكل. راه بنين هادشي فيها بزاف ما ناكلهاش، راه فيها بزاف. خنونة تا هي. كيف زين نحطوه هنا ساليو ونجمعو الزبد، ما غنلوحوش اكون وين. شنو نديرو دابا؟ شنو نديرو؟ نجيبو دورة هنا. voilà. ناري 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 ناري، صاب راسي متكي على شعلة فيو كي داير. والله ما كرهت نتزلق فيها هادي، تهود هبطة وحدة. ديك البلاصة كنت فيها شحال هادي، راهي ديك البلاصة كنت فيها داك العام، راهي كاينة واحد اللعيبة كدور. عرفتي شنو هو لقيت تما؟ لقيت طاقية نسيتها في الدار، لقيت جوج ليغات باقي عندي حاليا دابا كنمشي بيهم في بيكالا ناضين 3 M ماركة ناضية، ولقيت جوج ليغات اخرين عاوتاني غير فردة وحدة. شنو واش بالكم مشى عاوتاني نرجع لها؟ بقى شي صباط ولا شي لعيب تأثير. راه الزهرة مرة في العام. لا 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 vrai عرفتي هنايا وهادوك اللي لقيتهم طاحوا لشي واحد، طاحوا لشي واحد ولقاهم شي واحد وعلقهم في واحد المسمار، علقهم فيه، وجا هاد السيد ماشي هزهم وعلقهم في مسمار اخر باش يبانو، داهم معاه. شوف الفرق ما بين المغاربه وال Europe. نحنا خلقنا لكي نجد شيئا ونديه معنا. العربيه ديال هادشي اللي خدام، هادشي انا نخليها تما، ديتها معايا نافعيني، راه كنمشي بيهم الصباح بيكالر العذاب البرد. وهادوك اللي دابا كنديرهم غير التسركيل والدوران هنايا. هذا ما كان كيبان لي ندخل لديك البنانه اللي بقات وديك الليمونه، ها هي اللي خدامه. ها البنينه الثانيه حتى هي غتسنسط. اوب حافظوا على البيئة، حافظوا على البيئة يا شباب، إنها بنانة مبننة. ضرب البنان وسط الثلج. نريدو نشربو القهوة. بقى واحد الليمونة تا هي، شبالك ندخلو عليها دابا؟ مشات. يلاه ساهل. جمع الزبل حمار الله، جمع الزبل اصاحبي. هاح ديما خصني نرجع للور باش نتانستالا معاكم. واحد الكليب دايز ورايا ناضي زوين بيض شو بقى يجي عندي. انا الليمونة، انا الليمونة. انا اللي قالت غيتوسخ فرت. يعني نحيدو. علاش دارو ما كينتصاب باش تصبر؟ صافي، نقيو الليمون ديالنا ونقصيو ونكملو طريقنا ديك الساعة. فين يلا نقولو بسم الله. شوف الزوين الكور، يشوفك كتصور، يشوفك كتاكل وما يعبركش، يخليك على خاطرك، ما يجيش يصدعك، لازم ما يجيش يصدعك، يخليك مكونسونطري مع داكشي اللي كدير. شي بزوين تدخل سوق راسك. اي اش مشات طلعت. كاين واحد الجلسة تاعت زوينة غنمشيو نريحو فيها، نبقاو حاضرين الناس كيتزلقوا ونقصيو شي دوره خفيفة، ديك الساعة نشوف شنو ندير. صافي حنا دابا وصلنا لتحت الهبطه، صافي غنلقاو الشارع لتحت. واو صعيب المشي هنايا، راهي ديك الزليقه الاخرى كبيرة الفوق، شو راهي. شو واحد الدخلة كي دايرة، شو الدراري الصغار كيتزلقوا. الو الدري الصغير غادي سير حتى لتحت عشي فراني. او الطوبيس جيت فيه هو هذاك البيس اللي جيت فيه كيتسنى فيا، كيقول لي ارجع. الو انا من طلعت انا قبيلة طلعت مع هادي، وهادي صعيبة في الطلعة. صافي دابا هبطنا للشارع، الناس كيجيبو معاهم هاد زوينين. صافي وحنا في الشارع، خصنا نحضر هذيك اللعيبة ديال التزليق اللي وريتكم دابا، طلع بالماء من الفوق ونهود ضربه واحدة. غنتشمشو اليوم عرفت. هاي الروبه اللهم بارك، تبان ليكم ولا ما كتبانش ليكم؟ les pâtes، بصلة، thon، لعيبات، مطيشة، شوية خيار. بسم الله. تاكل على قلتي باش نمرو. تعالى الحياة زوينة، خصك تخرج لراسك، تخرج لراسك تعيش تكالما. راه فين كنت انا؟ كنت لهيه الفوق، شوف فين كنت، راه فين كنت الفوق حدا الشمس، الشمس الشمس الشمس. صينا دابا شبعنا، نضرب لكم واحد الطويره هنا خفيفة، شوفوا الناس كيتزلقوا، ومن بعد نمشيو نشدو البوس، نمشيو نرجعو في حالنا. تزلق هي والكلب ديالها، ومازال ما طاحش الثلج بزاف، كيبان لكم كلشي ماشي ابيض، باقي الشي باقي ال gazon هنا كاين. من بعد راه كتولي هادشي كامل ابيض، كيولي كلشي ابيض، كيطيح الثلج بزاف كيولي كلشي ابيض. شوف دابا هذا هابط ومفران. المهم البوس باقي لي واحد شوي، نجيب شي دورة هنايا، ندور شوية، سخن شوية بما جا البوس، ونرجع في حالتي للدار. برد صعيب. قاف عمو تندوز انايا شي. نهبطو نشوفو شنو كاين. غيحل حتى الماي. لا، ما بين ماي واكتوبر كيحل ثلاث حتى الحد ما بين 10 6. كاين عاوتاني plan اخر نوفمبر حتى الابريل من 3 للحد 10 ل5. Montag 7 geschlossen. فهمتو ال plan؟ يعني دابا نوفمبر حتى الابريل، حنا في نوفمبر دابا وحنا في Sonntag، ودابا باقي موصلش 5، يعني خص يكون حال. تكلخت انا معاهم هنا في هاد اللحظة، يعني خص يكون حال. علاش ما حالش؟ علاش ما حالش؟ حتى ما كيبانش شنو كاين لداخل، داخل ما كيبانش، فهمتش؟ كاين شي bug ولا شي حاجة. Winterhude, das Nationalparkzentrum Hochsteigen und das Nationalparkhaus für Reis sind von 3 November. Déjà سادين، راه قالك من 3 نوفمبر حتى 5 ديسمبر ساد. Am 6. 7. Dezember öffnen wir wieder. حتى ل 6 ديسمبر عاد غيحل، راه 6 und 7 ديسمبر عاد باش غيحل، وغنجيو ليه ان شاء الله ونشوفو شنو كاين فيه لداخل. وداكشي ب Termin، Termin اوليدي، خصك rendez-vous باش تدخل هنايا. حيد عليا، حيد عليا. شي واحد خونا انسان ونص، هانتوما واحد ونص، شي واحد طايح ليه. شو غير شو ما خليه كان واش اللي قلت على شي حاجة كنا غنهزو نص صافي خليه تاي يجي لي شي ولد صغير يهزو. شو راه زوين، شو ديكور. يا هنا كيدير الخريطة. S 5 Mühlbachsee. ها دابا هاد الخريطة كاملة خاصها تمحى. S 5 W 8. فين حنا؟ نبقى نمسح انا في هادشي. انا كرمت صافي، جاي البرد. شحال دابا في الساعة؟ 43 درجة اليوم، درجة شو درجة مع 7 غيطيح الثلج. يعني السيمانة الجاية إذا رجعت غنلقى الثلج كتر من هكا. معاش عندي البوس مع 53، مع 53 معاش غنوصل؟ غنوصل مع 3 قد قد هي هاديك. تدخل مع 3، دوش، العيبات، تغدا، تقصي. الساعة نديرو شي قهوة فاشية ولا نشوفو شنو نديرو. المهم الخوت تهلاو، نمشي نشوف البوس دابا هو هنايا. J'aime، partage، like، abonner، بلا ما نبقاو نداوي بزاف، و support باش نبقاو ديما actif معكم. هذا هو الجو اللي كيعجبني، هذا هو الجو. بغيتو الفلوغات خاص support. يلا تهلاو.